بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندي هنا زوج حبات بيض، قرصة تاع ملح، نص كاس تاع سكر كيما راك تشوفي هكذا، ونص كاس تاع سكر. وبداي خلطي بالضراب الكهربائي وضربيها حتى يذوب السكر. ديري صبعك تلقي السكر راه ذاب، ديري الحليب. الحليب راه كذلك يعاونك في السكر باش يذوب. ما ديريش السكر، الزيت هو الاول، ديري الحليب هو الاول. شوفي انا عندي كاس تاع حليب، نص كاس سكر، نص كاس زيت، بصح الحليب راهو كاس. هاني درت الحليب هو الاول باه يزيد يذوب السكر. وهنا عندي نص الكاس هو عندك نتاع الزيت. تحبي تديري الكاس تاع السكر كامل معمر ولا نص، ديك حاجة ترجع لك، تحبيها حلو كيما راك تشوفي هكا. وديري بشوية وخلطي. راني مسرعة الفيديو، ما تقوليش راهي ثم ثم لا وثتا ولا حتى. اللهم احسن ما بين ايدي وايديكم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. هكذا كما راك تشوفي. دوكا هنا انتهى دور الخلاط الكهربائي. هنا نص حبة تاع قارص راني نبشر فيها كما راك تشوفي هكذا. وكذلك ندير المركز تاع القارص، راه منكه مركز. هنا عندي زوج كيسان نتاع فرينة. البنات راه خرج لي التصوير تشوفوه قا كاس، بصح لا، ها زوج كيسان، ما كاش منها، ما تجيكش وما طيبلكش لا درتي غير كاس. انا نسخب روحي نصور والتليفون تاعي راه ها هو ليك. الكاس الاول باطه خميره تاع نواره او la levure كيما راك تشوفي. اما الكاس الاول الزاوج راه راح لي. خلطي دوكا بالخلاط اليدوي او ال fouet كما راك تشوفي هكذا. تكوني موجده السنيوه تاعك، دهنتيه ودرت لها شوية فرينه لا تلصق، او ورق الزبدة هو احسن. ورق الزبدة ها هو ليك المنكه تاع القارص، يعطيك اللون و يعطيك الرائحة والمذاق كيما راك تشوفي هكذا. وعندي زوج مقارف تاع خل، الخل اللي عندك، الخل يقعد هو الخل الابيض ولا الاحمر كيما راك تشوفي هكذا. ما يغيرلكش في اللون تاع الحلوى. كاينه واحدة تقول لك راه يغير لك اللون تاعها يرجع هذاك، ما كانش، مستحيل. هي راح تطيب كيف ترجع doré، ترجع doré، كيف يغير لها في اللون تاعها. ديك النهار وحده قالت لهم هاي يغير في اللون الاحمر يغير دريق الابيض، لا ما تشرطيش الناس واش يديروا. كيما راك تشوفي هكا الدور تاعو هو يخلي لك الكيكه تاعك هشه، يحفز الخميره كيما راك تشوفي هكذا. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. ومن بعد مشي هذا الخليط بال spatula كاع في الاخر. انا درت زوج بلاوات البنات، خدمتهم في الليل وخليتهم حتى للصباح. انا درت هذا ال plat صورته، ال plat الزوج ما صورتوش parce que نحتاج ثلاث طبقات فوق بعض. ها هي ليك درتها طابت وانا خرجتها. كي تولي لك doré شوية foncé نحيها هكذا كيما راك تشوفي. وهنايا نحي الورق تاع الزبدة ونقطيها ونخليها، نحي هذوك الحواشي اللي يابسين كاع منا ومنا بالموس هكذا. تصبح لك طرية، تصبح مساعداتك. الوقت كون تخلطيها دوكا ولا خاطر شوية تعود تتفتت، صباح ما تفتتلكش كاع كيما راك تشوفي هكذا. تكوني موجده شوية شيكولا ومذوبتها في الحليب، وعندي انا ال fraise خدمتها وحطها في المجمد. كذلك جبتها ودرت لها السكر وركزتها شوية تعود ثقيلة كي ال confiture كيما راك تشوفي. قسمتها على زوج، الجهة ثلاث طبقات درتهم فوق بعض، وواحدة درتها زدت عاودتها درتها حمارت شوية في الفرن. هنايا الطبقة الاولى كي مشتيش كي نشرب فيه. دوك الزوجة تشوفي درت crème chantilly ها هو ليك، وطبقه من هذو درتها بالكوشه حمارت شوية، ومن بعد رحيتها في ال hachoir باش ندير فيها نديرها الحواف منه ومنه. هاني نشرب فيها قلت لك كاس سكر نص كاس تاع ماء، ودرت لها كذلك المركز تاع القرص، جات خيالية. شيكولا درت لها القهوة سريعة الذوبان، درت لها نص باطه، ماشي الباطه الكبيرة سيتي، باطه ديك اللي نديروها في كاس كيما راك تشوفي هكذا. وراني رحيت هذاك، هاي اللي كان نحي لها هذيك الفوقانيه بيدك ولا بالموس اللي ما حبتش تنحلك ولا هكذا شوية تجي تلاصق هكذا. عفوا. والشيكولا قلت لك ذوبتها في شوية تاع حليب، ودركا تشوفيني كي نزوق بها. و crème chantilly راني ضربتها حتى في المجمد. اللهم احسن ما بين ايدينا وايديكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا. هنايا درت الطبقة الثالثة تاع ال crème chantilly، ودوك ندير فيها هذيك ال morceau الاخر. هنايا راني ندير في crème chantilly الحواف منه ومنه باش ندير هذيك الطبقة من هذول تاع الجينواز. رحيتها قلت لك حمرتها شوية زيادة ورحيتها، راني ندير فيها منهم. انا الكاوكاو ما عندي دراري صغار ياكلوا يضرهم في l'estomac، خاف عليهم، ما لا درت هذا الاخر. والفكرة هذه راهم يديروا فيها كاع الناس حتى وبلا ما كاين، حتى كيما تحبي انت، تحبي ديري بالكاوكاو ديري، عندك كاوكاو effilé ولا كاوكاو مرحي ولا لوز ولا الشيء اللي عندك ديريه هكذا. انايا مع خدمت كتشني درتها بالمغرف، عندي spatula ولا عندي زوج، عندي بصح قلت لها نخدم هاك خير باش كي تشوفني تخدمي هاك. الكوبات شوفي كيما راكي هكذا. وهنايا زيني بهذيك les rosaces crème chantilly. انايا تحبي ديري لها لون، غيري لها لون براسك، تحبي ديري كيما تحبي. انا حبيتها بيضة، ديري هذو الوريدات كيما راك تشوفي هكذا. تحبيهم كبار ديريهم كبار، بعديهم على بعضهم، تحبيهم صغار سقريهم. جوني شابين انا كي درتهم هاك صغار كيما راك تشوفي هاك حتى تكملي. انا هيك القهوة سريعة الذوبان درت نصها في الشيكولا، تعطيك واحد النكهة مليحة. بصح ثاني الشيكولا وحدها معليش ديريه. المهم كسرت هذاك اللون تاع الابيض هكذا كيما راك تشوفي. وعندي منه ال fraise انا خدمتها قلت لكم درتها في المجمد، جبت شوية ركزتها درت لها السكر ودرتها فوق النار، نهار اللي عقدت نديرها في الجهة الاخرى. انت عندك فاكهة ديري بين الطبقات، انا ما عنديش فاكهة، كون عندي فاكهة ندير بين الطبقات. كل ما ديري crème chantilly ديري شوية فاكهة، banane ولا fraise ولا قطعيهم مرقق وديريها. هنايا هاي الكريم، هنايا les fraises والفراوله، الفراوله بتاع الفراوله كيما راك تشوفي هكذا. وشبحيها باللي عندك، وشبحيها بطريقتك اللي تحبيها، ما ديريش كيما انايا. عندك خير مني ديري، عندك قل مني ثاني ديري هكذا. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، شهيتكم في الجنة. واللي تجربها تقول لي انا درتها وخرجت لي كما قلتي لي. انا شربتها، ما شربتها حتى على التقطر، ما شربتها، ما خليتها يابسة. ديك النهار شرينا وحده لقيناها تقطر، شربها ماء، ال sirop هذاك اللي داروا لها ماء. وهنايا راني نقطع قدامكم، شهيتكم في الجنة. شوفي باش نوريك الطبقات، ها ليك شوفي ثلاث طبقات، كوني دايرة بيناتهم فاكهة كون راه يطلع يبان لك بزاف. وهنايا شوفي كيف راهي طرية في حدها. ان شاء الله تعجبكم، شهيتكم في الجنة. يا البنات ما تنسونيش بالتعليق، اللي تجربها تقول لي. شكرا لكم.